السلام عليكم. سنتعلم كيفية استدعاء بيانات الموظف وصورته عند إدخال رقم الموظف بهذا الشكل. نبدأ على بركة الله. نذهب إلى أي خلية فارغة ونستدعي الدالة ماتش والتي تقوم بإرجاع رقم الصف في العمود المبحوث فيه. نكتب يساوي ثم ماتش. هذه الدالة ننقر عليها بالزر الأيسر الماوس مرتين فيتم إدراجها، ثم نذهب إلى fx insert function أو إدراج دالة. تظهر لنا نافذة الدالة. تتكون الدالة ماتش من 3 أجزاء. الجزء الأول من المعادلة القيمة التي سنبحث عنها. نختار خلية رقم الموظف ثم نثبتها من خلال الضغط على F4. الجزء الثاني من المعادلة وهو العمود الموجود فيه القيمة التي سنبحث عنها. نختار عمود رقم الموظف ثم نقوم بالتحديد والضغط على F4 ليتم تثبيت نطاق العمود. الجزء الثالث من المعادلة إما أن نتركه فارغ أو نضع 0 ثم موافق. بذلك ظهر معنا رقم الصف الموجود فيه قيمة البحث 1001. لو وضعنا مثلا 1005 ثم انتر يظهر معنا رقم 5 وهو رقم الصف الموجود فيه هذا الرقم 1 2 3 4 5. لنذهب إلى هذه المعادلة التي قمنا بعملها ونقوم بنسخها بهذا الشكل، ثم نذهب إلى أي خلية فارغة أخرى ونستدعي الدالة index بهذا الشكل، ثم نضغط على fx insert function أو إدراج دالة ثم OK. الجزء الأول من المعادلة وهو نطاق الجدول الذي سنبحث فيه. نحدد كامل جدول الموظفين بهذا الشكل ثم نثبته من خلال الضغط على F4. الجزء الثاني من المعادلة وهو الرو نمبر رقم الصف الموجود فيه هذه القيمة. نضع المعادلة التي قمنا بعملها مع التأكد من إزالة اليساوي. الجزء الثالث من المعادلة ترتيب عمود اسم الموظف في الجدول. نضع 2 وهو ثاني عمود في جدول الموظفين ثم نضغط على موافق ليظهر معنا اسم الموظف الذي رقمه الوظيفي 1005. 1005 هذا هو الموظف. لنذهب إلى المعادلة نحددها ثم ننسخها ثم نضعها بجوار خلية اسم الموظف بهذا الشكل ثم انتر، ثم نسحب المعادلة إلى الأسفل لإضافتها على باقي الخلايا بهذا الشكل، ثم نذهب إلى عمود تاريخ العمل ترتيبه الثالث 1 2 3. نذهب إلى هذه المعادلة وفي شريط الصيغة نذهب إلى آخر رقم في المعادلة وبدل 2 نضع 3. تلاحظ ظهور رقم للتاريخ. نعدل التنسيق ليظهر إلى تاريخ مختصر بهذا الشكل. المسمى الوظيفي ترتيبه هو 4، ثم المؤهل العلمي ترتيبه 5، ثم الصورة ترتيبها 6. يعني لو وضعنا الرقم مثلا 1003 ثم انتر تظهر بيانات الموظف 1003. الآن تلاحظ عدم ظهور الصورة الخاصة بالموظف. لإظهارها نحدد المعادلة ثم ننسخها ثم نذهب إلى تبويب الصيغ ومن مجموعة الأسماء المحددة نختار تحديد اسم ثم نسميه أي اسم نريده مثلا عند يشير إلى نحذف الموجود ونضيف المعادلة ثم موافق، ثم نذهب إلى أي خلية فارغة وننسخها ونذهب إلى خلية الصورة ونضغط بالزر الأيمن للماوس ثم نذهب إلى لصق خاص وعند السهم المتجه إلى اليسار نذهب إلى خيارات اللصق الأخرى ونختار صورة مرتبطة. تظهر معنا صورة الخلية بهذا الشكل. الآن نسحبها إلى الأسفل لتناسب الخلية بهذا الشكل. الآن لو نقرنا على هذه الصورة ستلاحظ أن مرجعها هو O4 هذه الخلية. لو وضعنا أي شيء فيه مثلا وضعنا 999 ثم انتر يظهر في هذا المكان. فهذه الصورة تظهر محتوى هذه الخلية. الآن نحدد الصورة، نحذف المرجع الموجود ونكتب الاسم الذي وضعناه قبل قليل ثم انتر. الآن تلاحظ ظهور الصورة. الآن لو وضعنا 1001 تظهر لنا صورة الموظف 1001. لو وضعنا 1002 يظهر لنا صورة الموظف 1002. نحذف المعادلة التي وضعناها في الخلية
ونرجع الصورة كما كانت. الآن أي شيء سنضعه داخل هذه الخلية سيظهر في هذا المكان. الآن تلاحظ وجود إطار للصورة. لإزالة هذا الإطار يجب علينا أن نزيل إطار خلايا الصور. نضعها مثلا بلا حدود. لو رجعنا إلى استمارة الموظف تلاحظ اختفاء الحدود. لو كبرنا الصورة في هذا المكان تظهر في الاستمارة كما تلاحظون. أشكر لكم حسن استماعكم وأرجو أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.